تفضل. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال الإمام البغوي رحمه الله تعالى: قوله عز وجل: ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا. الآية. أخبرنا عبد الواحد المليحي، أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي، أخبرنا محمد بن يوسف، أخبرنا محمد بن إسماعيل، حدثنا الحميدي، حدثنا سفيان، حدثنا عمرو عن عطاء عن ابن عباس رضي الله عنهما في قوله تعالى: الذين بدلوا نعمة الله كفرا، قال: هم والله كفار قريش. وقال عمرو: هم قريش ومحمد صلى الله عليه وسلم نعمة الله، وأحلوا قومهم دار البوار. قال: البوار يوم بدر. قوله بدلوا نعمة الله أي غيروا نعمة الله عليهم في محمد صلى الله عليه وسلم حيث ابتعثه الله تعالى منهم، كفرا كفروا به، فأحلوا أي أنزلوا قومهم ممن تابعهم على كفرهم دار البوار الهلاك. ثم بين البوار فقال: جهنم يصلونها يدخلونها، وبئس القرار المستقر. وعن علي كرم الله وجهه: الذين بدلوا نعمة الله كفرا هم كفار قريش نحروا يوم بدر. وقال عمر بن الخطاب رضي الله عنه: هم الأفجران من قريش، بنو المغيرة وبنو أمية. أما بنو المغيرة فكفيتموهم يوم بدر، وأما بنو أمية فمتعوا إلى حين، وجعلوا لله أندادا أمثالا، وليس لله تعالى ند، ليضلوا. قرأ ابن كثير وأبو عمرو بفتح الياء، وكذلك في الحج وسورة لقمان والزمر ليضل. وقرأ الآخرون بضم الياء على معنى ليضل الناس عن سبيله، قل تمتعوا عيشوا في الدنيا فإن مصيركم إلى النار. قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة. قال الفراء: هو جزم على الجزاء، وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال، مخاللة وصداقة. قرأ ابن كثير وابن عمرو ويعقوب: لا بيع فيه ولا خلال بالنصب فيهما على النفي العام. وقرأ الباقون: لا بيع ولا خلال بالرفع والتنوين. الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم، وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره، وسخر لكم الأنهار ذللها لكم تجرونها حيث شئتم ذللها لكم تجرونها حيث شئتم، وسخر لكم الشمس والقمر دائبين يجريان فيما يعود إلى مصالح العباد ولا يفتران. قال ابن عباس: دؤوبهما في طاعة الله عز وجل. وسخر لكم الليل والنهار يتعاقبان في الضياء والظلمة والنقصان والزيادة، وآتاكم من كل ما سألتموه، يعني وآتاكم من كل شيء سألتموه شيئا، فحذف الشيء الثاني اكتفاء بدلالة الكلام على التبعيض. وقيل هو على التكثير، ونحو قولك فلان يعلم كل شيء وآتاه كل الناس، وأنت تعني بعضهم. نظيره قوله تعالى: فتحنا عليهم أبواب كل شيء. وقرأ الحسن: من كل بالتنوين، ما على النفي، يعني من كل ما لم تسألوه، يعني أعطاكم أشياء ما طلبتموها ولا سألتموها. وإن تعدوا نعمة الله أي نعم الله لا تحصوها، أي لا تطيقوا عدها ولا القيام بشكرها. إن الإنسان لظلوم كفار، أي ظالم لنفسه بالمعصية كافر بربه عز وجل في نعمته. وقيل الظلوم الذي يشكر غير من أنعم عليه، والكافر من يجحد منعمه. قوله عز وجل: حسب. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول الله عز وجل: ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار جهنم يصلونها وبئس القرار.
يشير الله عز وجل في هذه الآية والخطاب إلى النبي صلى الله عليه وسلم، وهذا فيه رفعة للنبي صلى الله عليه وسلم، إذ يتجه في بعض الآيات الخطاب إليه صلى الله عليه وسلم، فيقول: ألم ترى يعني يا محمد إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار. وهذا على الصحيح أن المقصود بها قريش، فإنهم كفروا بالله عز وجل، حيث أنعم الله عليهم بنعم عظيمة، وهذه النعم العظيمة هي أن أرسل فيهم رسولا أفضل الرسل اصطفاه منهم صلى الله عليه وسلم، وأيضا اختارهم الله عز وجل ليكونوا سدنة لبيته، وآمنهم من الخوف وأطعمهم من الجوع. كل هذه نعم تترى على هؤلاء القوم، قوم قريش. فماذا فعلوا تجاه هذه النعم؟ بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار، كما صح بذلك عن الخبر عن ابن عباس رضي الله عنه، فإنه قال في البخاري عن ابن عباس أنه قال: هم كفار مكة، يعني قريش. وإن كان اللفظ العبرة بعموم اللفظ لا بخصوص السبب، فكل من بدل نعمة الله كفرا ولم يشكر نعم الله عز وجل عليه وبدلها بالكفر فإنه متناول بهذه الآية. لكن أول من يقع عليه هذا الوصف هم أولئك الذين أشار الله إليهم بقوله: ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار. وهم قريش الذين أرسل الله إليهم رسولا من أنفسهم يدعوهم إلى الحق وإلى التوحيد، وإلى أن ينبذوا عنهم هذا الشرك الذي جاءوا به وافتروه، وظلموا أنفسهم وظلموا الناس، وأضلوا عن سبيل الله عز وجل بهذا الشرك، وعلقوا الأصنام في البيت في الكعبة حتى كان في داخلها 360 صنما، كله افتراء على الله عز وجل وكفرا وظلما. فلما جاءهم الرسول صلى الله عليه وسلم الذي يدلهم إلى الحق وهم يعرفونه ويعرفون صدقه وأمانته، قابلوا هذه النعمة العظيمة الجليلة الكبيرة بالكفر وعدم الاستجابة لله ولرسوله صلى الله عليه وسلم، فأحلوا أنفسهم وقومهم دار البوار. فكل من أطاعهم واستجاب لهم ولم يستجب لله ولرسوله فإنه يكون في أمره إلى البوار والهلاك. وهذا قد حصل مع الرسول صلى الله عليه وسلم، فإنهم قاتلوا النبي صلى الله عليه وسلم كما سبق معنا الدرس الماضي، قاتلوا النبي صلى الله عليه وسلم وحاربوه وآذوه وأخرجوه وضلوا عن سبيل الله عز وجل، ثم إنهم قتلوا، ومن استجاب لهم ولم يؤمن بالله ورسوله قتلوا في معارك الإسلام مع النبي صلى الله عليه وسلم. وأولاها وأعظمها يوم الفرقان الذي فرق الله به بين الحق والباطل في غزوة بدر، فقتل صناديد قريش، هؤلاء الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار، فقتلوا كما سبق معنا في الدرس الماضي. وفي مقدمتهم أولئك الذين قادوهم إلى الهلاك والبوار وجروا جيفا إلى قليب بدر. ثم استمر الأمر في قتال المشركين في بدر وفي غزوات الإسلام، فالله عز وجل يشير إليهم في هذه الآية: وكان الذي يجب عليهم أن يشكروا نعمة الله عليهم، فقد خصهم من سائر الأمم، وخص قبيلتهم من سائر القبائل، وخص بلدهم من سائر البلدان، فكان ينبغي أن يشكروا نعم الله عز وجل. وقد
بين الله عز وجل في آيات كثيرة نعمته على قريش لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. وقال ولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله يكفرون. فهذا كفر لنعمة الله عز وجل. يأتيهم رسول من أنفسهم يدعوهم إلى الحق ويهديهم إلى الصراط المستقيم ثم يعاند ويكفر جحودا واستكبارا وعصبية للآباء والأجداد وردا للحق البين. هؤلاء هم الذين يعني تتناولهم الآية أولا ثم كل من اتصف بهذه الصفة من بعدهم. فقال الله عز وجل جهنم يصلونها، يعني بين البوار والهلاك. هذا ما هو؟ نسأل الله العافية، هو البوار العظيم والهلاك العظيم وهو النار وبئس القرار. فهم هؤلاء الذين جحدوا وكفروا وقابلوا نعمة الله بالكفر، هؤلاء وأحلوا قومهم دار البوار هم ومن اتبعهم ومن استجاب لهم ولم يستجب لله ورسوله مآلهم إلى جهنم. فإن الله عز وجل قد بين ذلك وكتب ذلك أن الكافرين متاعهم قليل في الدنيا، فهم يتمتعون في الدنيا ولكن مآلهم بعد ذلك إلى النار، نسأل الله العافية. كما قال جل وعلا لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد. لا يغرنك، يعني هذا الخطاب للنبي صلى الله عليه وسلم. هذا التمتع وهذا الاستمتاع بالدنيا ويدل على أنهم كانوا يعيشون عيشا رغيدا، وهذا يحصل للكافرين أن يمتعهم الله عز وجل ويغدق عليهم بالنعم ويقابلوها بالكفر والجحود. فهذا للمؤمن لا يغر المؤمن، بل يعلم أن هذا متاع وأن هذا ينتهي وينقطع، كما أخبر الله عز وجل نبيه في أكثر من آية، ومنها قوله جل وعلا لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد. وقال جل وعلا ومن كفر فلا يحزنك كفره إلينا مرجعهم فننبئهم بما عملوا إن الله عليم بذات الصدور. نمتعهم قليلا، يعني قليل، نمتعهم قليلا ثم نضطرهم إلى عذاب غليظ، يعني ثم ينتهي بهم الأمر مضطرين خاضعين إلى العذاب الغليظ. وانظر كيف أن الله وصف العذاب بالغلظة بأنه غليظ، نسأل الله العافية. وقال جل وعلا قل إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون متاع في الدنيا ثم إلينا مرجعهم ثم نذيقهم العذاب الشديد بما كانوا يكفرون، نسأل الله العافية. فبين الله عز وجل في هذه الآية وآيات أخرى أن الله عز وجل يمتع الكافرين ثم يأخذهم، وأن متاع الكافرين هذا ينبغي أن لا يغر المؤمنين، فيعلمون أن المتاع هذا سينقضي وسيزول ثم يكون مآلهم نسأل الله العافية إلى العذاب جهنم يصلونها وبئس القرار. ثم قال جل وعلا وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله. هؤلاء المشركون كفار الذين بعث إليهم النبي صلى الله عليه وسلم كان بلدهم بلد الحنيفية وبلد التوحيد، لكنهم ظلوا وجلبوا أنواعا من الشرك والأصنام، كما جاء في الحديث أن أحد المشركين ما اسمه عمرو بن لحي، نعم أحسنت، عمرو بن لحي قال رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يقول رأيت عمرو بن لحي يجر قصبه
في النار في جهنم، وذلك لأنه أول من جلب هذه الأصنام وسيب السوائب وأشرك بالله عز وجل. فكانت بلاد مكة بلاد الحرم، بلاد التوحيد، توحيد على إبراهيم وإسماعيل عليهما السلام، كما سيأتينا بعد ذلك في الآيات التالية. لكن هؤلاء المشركون ظلوا بأنهم جعلوا لله أندادا، وأتوا بالأصنام وعلقوها في الكعبة. شوف كيف يفترون على الله الكذب، ويضعون هذه الأصنام يعبدونها من دون الله ويعظمونها في هذا المكان الطاهر، حتى استمرت هذه الأصنام معلقة وموجودة في الكعبة داخل الكعبة، حتى فتح الله عز وجل على نبيه صلى الله عليه وسلم مكة فدخلها، فأول ما ذهب مباشرة إلى هذه الأصنام يكسرها وتتساقط تهوي أمامه صلى الله عليه وسلم، ويقول صلى الله عليه وسلم: قل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. فهذا الباطل الذي جاءوا به وأضلوا به الناس وأشار الله عز وجل إليه في هذه الآية: وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله، فهم مضلون ضالون مضلون. قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار، يعني مثل ما قال الله عز وجل في آيات السابقة التي ذكرتها، أن الله عز وجل يمتعهم قليلا، فيقول: قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار، يعني الأمر سينتهي بكم إلى النار، نسأل الله العافية. وهذه الدنيا متاع لهم، ثم بعد ذلك يكون مآلهم إلى النار، وذلك لأنهم أشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا، وقابلوا هذه النعمة العظيمة التي أنعم الله بها عليهم وخصهم بها من سائر الأقوام والأمم ومن سائر البلدان، قابلوها بالشرك والكفر وعدم الاستجابة لله ورسوله. لذلك صح عن ابن عباس أنه قال: هؤلاء كفار قريش، كفار مكة الذين كفروا بالله عز وجل. ثم قال الله عز وجل: قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال. يقول الله عز وجل لنبيه: قل، يعني قل آمرا، قل على وجه الأمر الجازم الذي لا تردد فيه، وهو أمر من الله عز وجل على لسان رسوله. وأعظم هذا الأمر بعد توحيد الله عز وجل هو الصلاة المفروضة التي كتبها الله عز وجل على عباده وعظمها تعظيما بالغا، حتى شرعها الله عز وجل في السماء، وعرج بالنبي صلى الله عليه وسلم إليه ليفرض عليه هذه الصلاة. فيأمر الله عز وجل نبيه أن يقول قول أمر: قل لعبادي. وهنا الله عز وجل يصفهم بالعبودية، وهذه عبودية خاصة. فالعبودية عبوديتان: عبودية عامة كل العباد عباد لله، وهنا في هذه الآية عبودية خاصة، والعبودية الخاصة فيها ثناء ورفعة واصطفاء واجتباء من الله عز وجل. ولذلك قال الشاعر: ومما زادني شرفا وتيها وكدت بأخمصي أطأ الثريا دخولي تحت قولك يا عبادي وأن صيرت أحمد لي نبيا. فهذا النداء الذي وهذا الوصف يا عبادي أو عبادي فيه عبودية خاصة وفيه اصطفاء واجتباء من الله عز وجل، كما قال الله عز وجل في آيات كثيرة: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا. فأمرهم الله عز وجل بإقامة الصلاة، وهي
الركن الثاني من أركان الإسلام، وهي بالنسبة للمسلم الركن الأول. فالمسلم الذي آمن بالله وشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله هي بالنسبة له الركن الأول، فكيف يضيعها المسلم؟ وكيف يقصر فيها المسلم المؤمن؟ وكيف يتهاون فيها؟ هذا الذي لا ينبغي ولا يكون إلا من ضعف إيمانه ودب النفاق إلى قلبه، حتى قال ابن مسعود رضي الله عنه: ولقد رأيتنا وما يتخلف عنها، يعني الصلاة، إلا منافق معلوم النفاق. وإن الرجل لا يؤتى به يهادى بين الرجلين حتى يقام في الصف، يعني في الصلاة. دل على تعظيم الصحابة رضي الله عنهم للصلاة، وأن الذي يتخلف عنها ويقصر فيها ويفرط فيها هم المنافقون الذين أشار الله إليهم في آياته وفي كتابه: وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا. فينبغي يا أخواني أن نقيم الصلاة، وإقامة الصلاة أن نأتي بها على الوجه الذي يحبه الله ويرضاه ويريده. وهذه الصلاة أثنى الله عز وجل على عباده القائمين بها الخاشعين فيها، فقال جل وعلا: قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. فهي صلة بين العبد وربه، ويقف العبد بين يدي الله عز وجل يناجيه في هذه الصلاة المفروضة العظيمة. فينبغي لنا أن نهتم بها وأن نقيمها كما يأمر الله عز وجل، كما يأمر الله عز وجل نبيه أن يقول لعباده في هذه الآية: قل لعبادي الذين آمنوا. فإذا آمنوا بالله واستجابوا لأمر الله، الذي ينتظر منهم إقامة الصلاة على الوجه الذي يريد الله عز وجل، وعلى الصفة التي جاء بها رسول الله صلى الله عليه وسلم، حتى قال النبي صلى الله عليه وسلم: صلوا كما رأيتموني أصلي. وحرص الصحابة رضي الله عنهم على اقتفاء سنة النبي صلى الله عليه وسلم، فاهتموا بهذه الصلاة كما في الأثر الذي ذكر عن ابن مسعود: ولقد رأيتنا وما يتخلف عنها إلا منافق معلوم النفاق. ثم قال جل وعلا: وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية. أمرهم أيضا بأمر آخر، وهو في شأن المال. والمال هذا الذي الله عز وجل أضاف الرزق إليه، فهو رزق من الله لهم، فالله عز وجل هو المتفضل على العبد بالرزق، فكيف يشح به ولا ينفقه في محله ما بين نفقة واجبة من زكاة وانفاق على من يعول، أو وكذلك يكملها ويتبعها بالنفقة المستحبة التي يزداد بها قربا إلى الله وصدقا في إيمانه. ولذلك تسمى الصدقة، تدل على صدق إيمان العبد، فالذي ينفق ويتصدق يدل على صدق إيمانه. فقال جل وعلا: وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية. وهنا أشار جل وعلا في هذه الآية وفي آيات أخرى سرا وعلانية. فكيف يكون السر وكيف تكون العلانية؟ الذي يظهر والله أعلم أن المقصود بالسر والعلانية هنا الأفضل هو السر في كل الأحوال. ولذلك قال الله عز وجل: إن تبدوا الصدقات فنعما هي، وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم. فإخفاء الصدقة هذا خير وأعظم أجر وأقرب إلى الإخلاص لله عز وجل. ولذلك كان من السبعة الذين يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله: رجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه. لكن هنا السر فيما يقتضيه السر، والعلانية فيما تقتضيه العلانية. فإن الإنسان قد يحتاج إلى أن يعلن نفقته، كما صح ذلك الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم جاءه قوم مجتابي النمار تظهر عليهم الفاقة والحاجة من الصحابة رضي الله عنهم، جاءوا إلى النبي صلى الله عليه وسلم
محتاجون، يرى في وجوههم وفي ملابسهم، في ضعف ملابسهم الحاجة والفقر. فأهم النبي صلى الله عليه وسلم أمرهم، وأخذ يدخل ويخرج، وكان النبي صلى الله عليه وسلم يهتم لأمر المسلمين ويحزنه ما يصيبهم من الحاجة واللأواء. فخطب النبي صلى الله عليه وسلم الصحابة ودعاهم إلى الإنفاق، وقال: تصدق أحدكم من ديناره، من درهمه، حتى قال: ولو بشق تمرة. ثم بساط في المسجد ليجمع فيه ما تجود به نفوس الصحابة رضي الله عنهم. فقام رجل معه صرة من ذهب لا تكاد تحملها يده، يتقدم بها المنفقين ويبدأ فيها الإنفاق. فقال المنافقون: هذا يرائي. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: من سن في الإسلام سنة حسنة فله أجرها وأجر من عمل بها إلى يوم القيامة. فأثنى على هذا الرجل الصحابي رضي الله عنه. فكان هذا سرا ولا علانية؟ علانية. اقتضى الأمر العلانية فأنفق علانية، وإذا اقتضى الأمر السر، وإذا لم يقتضي الأمر العلانية فالسر أفضل. فالله عز وجل يثني على عباده المؤمنين الذين ينفقون أموالهم حسب المقتضي، فإن اقتضى الأمر علانية أعلنوها كما في هذه الحادثة، وإن لم يقتضي الأمر علانية أسروها كما أمر الله عز وجل ورغب في إخفاء الصدقات: وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم. ثم قال جل وعلا: من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال. يعني يأتي يوم، هنا نكر اليوم للتهويل والتفخيم والتخويف من هذا اليوم، فهو يوم عظيم. يوم القيامة يأتي، فإذا أتى يوم القيامة هل ينفع صاحب المال ماله؟ لا. يقول إيش صاحب المال؟ هلك عني إيش قبل ما أغنى عني ماليه، ما أغنى عني ماليه، هلك عني سلطاني، يعني انتهى المال. فهذا اليوم الذي إذا أتى لا ينفع صاحب المال ولا صاحب السلطان سلطانه ولا ماله، ينبغي أن يخافه المؤمن وأن يحذره. فالله عز وجل يحذرنا هذا اليوم ويفخمه وينكره، فيقول: من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال. فهو تختلف حال هذا اليوم عن حال الدنيا، فالدنيا فيها بيع وفيها مفادات وفيها كذا، أما في هذا اليوم فلا، وفيه خلة وفيها شفاعة، لكن في الآخرة ليس فيه شيء من ذلك. ولذلك الله عز وجل أشار إلى أنه في يوم القيامة لا ينفع الخليل ولا ينفع ولا تنفع الفدية، أن يأخذ الإنسان فدية. فاليوم لا يؤخذ منكم فدية ولا من الذين كفروا. فالفدية هنا، فقول الله عز وجل: من قبل أن يأتي يوم لا بيع، يعني لا يستطيع الإنسان أن يفدي نفسه فيبيع يشتري نفسه، لا، ما يستطيع. ولو أنفق ما في الأرض ما افتدى نفسه، كما أخبر الله عز وجل. فهذه الآية: من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال، يعني أنه لا يستطيع الإنسان أن يفدي نفسه في أن يشتريها، ولا أيضا أن يكون له خليل مخالل يستطيع أن ينصره أو يفديه، حتى إن أقرب القريبين من الإنسان يتبرأ منه. فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. فلا ينفع الأب فلا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا.
هذا اليوم هو يوم القيامة، فينبغي أن يحذره المؤمنون وأن يعدوا له العدة من طاعة الله ورسوله صلى الله عليه وسلم، وإقامة الصلاة، الإيمان به الإيمان بالله ورسوله وإقام الصلاة، والإنفاق مما رزقهم الله عز وجل بالسر والعلانية من قبل أن يأتي هذا اليوم. فإذا أتى هذا اليوم وهو يوم القيامة فلا بيع ولا فدية ولا خلة ولا شفاعة، ينتهي الأمر. ثم قال الله بعد ذلك الله عز وجل: الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. يبين الله عز وجل في هذه الآية ويمتن الله عز وجل على عباده ويشير إلى كمال قدرته ورحمته بالخلق، حيث هيأ لهم هذه المخلوقات العظيمة. فخلق السماوات، هذه السماوات الطباق التي من فوقنا، وخلق الأرض التي هي مهاد وبساط لنا وذللها لنا. هذه كلها نعم من الله عز وجل ينعم بها على عباده ويشير إليها، فينبغي لنا أن نتأملها ونتدبرها، وأن لا يكون كثرة الإمساس يقلل الإحساس لدينا. فالإنسان إذا تأمل وتدبر وتفكر هذه السماوات وهذه الأرض كلها نعم عظيمة من الله عز وجل، وهذا الهواء وهذا الذي نستنشقه ونتنفسه كله من الله عز وجل. لو ينقطع عنك هذا الهواء مت وانتهى أمرك. انظر كيف أن الله سخر لك هذه الأمور تسخيرا من عنده سبحانه، تيسيرا من عنده. الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء، يعني المطر هذا الذي ينزله الله عز وجل من فضله وكرمه وإحسانه، وهو مادة الحياة، حياة كل شيء. وجعلنا من الماء كل شيء حي. فهذا الماء العجيب الذي ينزله الله عز وجل مطرا ينزل من السماء، يمتن الله عز وجل به على خلقه وعباده، ويبين أنه هو الذي ينزله سبحانه بقدره وحكمته، ويصرفه بين الناس تصريفا، كما قال: ولقد صرفناه بينهم ليذكروا فأبى أكثر الناس إلا كفورا. فأنزل من السماء ماء، يعني الماء هذا الذي نشربه تأمل فيه كيف أن لو ينقطع عنك ماذا يكون حالك؟ تنتهي. انقطع الهواء مت، انقطع الماء مت. سبحان الله، ما أضعف الإنسان. فهنا يشير الله عز وجل إلى هذا الماء، ويشير إلى أنه لما نزل شرب منه الناس والحيوان فحيوا به، ثم يخرج الله عز وجل به من الثمرات، يخرج به يعني هذا الماء مادة للحياة، فتحيا به الأرض كما أخبر الله عز وجل في أكثر من آية أنه يحيي به الأرض فتنبت. فهذا النبات إنما يكون من الماء، بعدما ينزل من السماء على هذه الأرض تنبت وتخرج من الثمرات ومن الأطعمة التي يأكلها الإنسان. فلينظر الإنسان إلى طعامه، أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا. فلينظر الإنسان إلى طعامه. انظر إذا وضعت المائدة أمام عينيك فتأمل فيها، تجد فيها ما أشار الله إليه وما أكرم الله عز وجل به عباده به من هذه النعم. فأما المؤمن فيشكر، وأما الكافر فيكفر،
ولا يستجيب لأمر الله، كما أخبر الله عز وجل عن كفار قريش أنهم أتتهم النعمة فكفروا بها. أتاهم الرسول من أنفسهم وفي بلادهم وممن يعرفونه، واصطفاهم الله عز وجل بأن اختارهم من سائر الأمم، ثم كفروا بنعمة الله عز وجل. فسبحان الله، الكافر يجحد نعمة الله عز وجل. أما المؤمن الذي ينبغي أن يكون قلبه متدبر لهذه المعاني الجليلة فيكون شاكر لله عز وجل. ولعلنا نقف على هذه الآية: الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء، والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا.